يبا الناس مكبره السالفه. اعترض صحيح، بس كان المفروض انا اكسر رقبتها. الحمد لله على السلام. يا ابو الصقر الزوم نضح فج الدم، صدق الوجه الله اللي طلع ولدنا سالم. سيطة اليوم تمنعت عن درب الغدير منشان هيج تناظرين الدرب. علمتني امي بيوم انتي وجستي من شي خليه بين عيوني تشناظريه. تقصدين بالهرج سيطة بنت الدخيل؟ ريت عيني ما تشوفها ولا يزيد بيننا قعودها. عوذة من سم هرجة شيخية، ليه تسوقين الشر لدربتش؟ وهذا ما هو من طبعتش. من تاخذ العود مني اشوفها بثوب الشفن ولا بثوب العرس. رعود؟ ضحكتيني يا خيه. رعود عشقوا يفضحوا، للحين سيطة ما هي القلب. وانتي قلتيها للحين، والله يسر من هالسيطة اللي تنشاف بالعيون وبالقلوب. صدقتي، خوفي عشقيق الروح ما ينقص عن خوفي شيخيه. يا من يصالحني على القدر تراه ما يقبل يسعدني، يوم يقرب لبعيد ويوم بالمسافات يحرقني. ونضحكت وسريت يقوم بالأحزان يسبقني، ونسلمت وما أبيت يعاند وبالأمان يتعبني. بعدش قاعدة ومصمودة؟ أحس بروحي ماني خواص يوم. ليه يما؟ الصباح ما كان بيج هالبلا. التعب يزور الواحد وقت ما يبي يما. زين أنا زي ما أجيب الماء. لا لا يما، أنتي خلي جهان وأنا أروح للغدير. يوم أشوف الماء أتريح. لا يما خليك قاعدة هان، أنا ودي أروح العين وأشوف البنيات وأقول لهن إن صيطة مريضة. خليني يجي نزور النجم وكاد ما يدخلن عليك وديهم فاضية قاعدي. صحيح أقول علامك يا شيخ زنود، وش بيها صيطة دوم تفكر بيها؟ عندك من الحريم ثلاثة مرعاة صيطة مزيونة، وهي بيها الفارد جيب الول إيه بالله مزيونة، ولزومك سر خشم أبوها متعب وتزوجها. قم قم. نعم يا عمي. روح شوف سبعان مثل الطير، يلا امشي. بالحال يا عمي امشي من غير نعال. اركض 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 يا زين. هالليلة والبدر يتوسط سماها. البدر؟ اي البدر يسرق الدفا من قلوب المحبين. حين تناظره تقول القصيد كله محفور به. صدقت، كل من يشوفه يشوف وجه من يحب. تعرف ان جاي من احسدك. وش عندي وما هو عندك تحسدني عليه؟ عندك بنية تناظرك بكل جوانحها، تشيلك بطرف جفونها وتصك عليك برمشها لتجرحك. ابوح لك بسري يا رعود،
قلبي بلولة مشغول بالريم بنت معيد، وتحسر على اليوم اللي ما تشوفها بيه عيني. مرة رجال ما هم غرفة ماء من الغدير ياخذها العطشان ويمشي. أنا أشهد. حتى الخيل يا أخوي رعود له نسب، أخوك نجيم ما له أهل يعرفونه ولا يعرفهم. الخيل دعش علينا، اصلحكم يا رجال. أرسل ظهر الحصان وتقول خوي هذا معنى ونهزم. لا بالله ما خليك يا عضيد الروح. جاي عطوه يا عالم خوي حضور خوينا خذ الماء ونهزم. خوينا خذ الماء ونهزم. خوينا خذ الماء ونهزم. الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسماء العلي. مزين؟ نعم يما. وين العزم؟ ما لني يا يما، لكن أحس بضيجة. مزين بيتش بلا يما؟ لا يما، ما بي البلا، غير شفت منام ما هو زين وضاق صدري، قلت اطلع اتفضل لعل الروح تهدى. الله يهدي بالك يا بنيتي. ودك شي يما؟ تسلمي يا عين امك. جابتها. أنا خايفة، خايفة كثير. خايفة؟ من ويش خايفة؟ سروج، سروج جاني تمنى عني. جاج؟ وشو قلت؟ قال لي يا هذايل البسي ثوب العرس وانتظري من يحملك يا منوح. والصوت سروج، سروج ما يكذب ولا يروح الروحة. سروج ودو رفيق بدربه. وشلون حالها الحين؟ خذ بالك عليه. لا حول ولا قوة الا بالله. دوم راعي الأول ينجي. عفاش وينك يا جاي؟ منزل
يما وش بلاها المثل؟ البنت بها حم وما تصحى على حد. علامة البارحة كانت تطارد الخيل ما بهالبلا. البنت طول الليل وهي تهوجس. يا قلبها الصغير ما يتحمل هب النسيم. ما يرعى من وين يجي الهبوب والهموم. علميني يا جدة وش بلاها المزن؟ الله يقومها بالسلامة. منا الدعاء ومن الله الاستجابة. أويلاه من ضاع بقلب الفلا خوية فداه والفدوة والشجازية. كسرت ظهري أنجي كسرت ظهري. يا أخوي رعود أدري أنك مهموم وشاهد الله الهم طاينا. غير عادل زوم المسير ريحة الصوف تنشدها الذيابة ورجال ما يتحملون يتهاجمون ليلة ثانية. زوم ندور نجيم يا عفاش. نجيم مات وشبع موت. انت ما شفت شلون لحق به لصوص. نزوم تامن بقدر الله. وش ذنب رجال كل منهم وراها عيال؟ صدقت بالثانية ما صدقت بالأولى. وش تقصد؟ اسمع يا عفاش، خذ رجاله والحمولة وكمل المسير واشتر حاجات العرب. راح ادور انجي كان حي رديت به، ان كان ميت دفنته ورديت بذكراه. برشفة مي. إيه بالحال بالحال. يا منيفة يا مشاري يا عيال. يما المزن. يما خير؟ يما المزن بيها شيء؟ لا تخاف، اسم الله عليك اسم الله عليك، ولا تخافوا المزن ودها معه. هات الماء يا ولد. تامر يبا خير يما، شغلت بالي على ابها مثل. لا تخاف يا ولدي، البنت تهذي وتطلب الماء ومحمومة. الماء يبا. بسم الله بسم الله مشافنا. يا ولد ارسل واحد من عيالك يم الحكيم مسعد تلقوه بالعرب الناصر. يا عيال سمعتوا الحرج اذا مو بساعة. زين يبا. تامر السلام عليكم. مكانكم مكانكم مكانكم. شلونك يا اخوي الناصر؟ يا هلا باخوي يا هلا. تفضل استريح.
يا اخويا صافي سم بنمس عيني ما شافت ولدك ربوع. ربوع يا طويل العمر له حاجة ويخجل يطلبها منك. الفارس ما يخجل إلا حين يفكر يطلب عروس. ما عرفت انتك زود يا اخوي، هذا اللي ينشده ربوع. زين له خاطر بنت من بنات عربنا؟ لله يا طويل العمر، هو يترك الأمر لشورك. زين زين، قل يا أخوي وش رايك نطلب له بنت الشيخ البدر؟ بنت الأصل وخيرة الناس، نرسلهم بنية المسير يمهم إن شاء الله. يا الناصر يا الشيخ يا أبو الثكالة والأيتام، الله يديم عليك نعمة رب الأنام. خير يا بنيتي خير. أنا بحذارك وبموجد نارك تفك عقدتي يا فكاك النشر. ابشري يا بنيتي بالعز وقول الحق. الكل بيت أسراره يا الشيخ. صدقتي صدقتي يا الربع. دونك البيت اللي ربنا أمرنا بوصلك. عمت الجازية يا عمت الجازية. بسم الله الرحمن الرحيم. مفاولي منو؟ أنا يا عمتي أنا. سمعان ايه سمعان يا عم سمعان. وجابك عم زنود يسلم عليك ويقولك يعطيك اللي تبيه فوقهم زود، لكن انت ونيتي يزهد بسيطة ويتزوج بنية غيرها. وش هالهرج الفاضي؟ قول لزنود سيطة لزنود قصر الزمان ولا طال، وعمتي الجازية ما يخرها عنك لو كان إبليس، والعودة قريبة. تامر يا عمتي الشيخة. وتقول له بعد علامج شوفي انهزم انهزم. شوف الحال يا طويل العمر. مالنا إلا الحلم، بنمسك النفس عن غضبها. يجوز البنت تكذب ومسوية سواتها ودها تبلي أخوها. نرسل له نسمع منه. الزوم يا أخوي هذه السالفة ما يعلم بيها أحد، إن شاعت بين الخلائق ما ينظف ثوب لبنية أمية ناصر مثلي. صدقت يا عيال. سم يا عم. أتولي عواد. قلبي هو جسد مخاوف هجريها مخاوف. هرجج المطر ما يطمن، ما ندر من وراه نقذب القلب ولا نمسك بمقبض السيف. الأيام الجاية يا ولدي حامل بلعلوم،
وحينها نقرر يا نختار الكلب أو نختار السيف أو بالحالتين الله يستر. إيه بالله ما نقول غير الله يستر. يا ساتر يا ابو الصقر. حاضر بالفوز خلنا نشوف. يا هلا يا هلا بالفوز يا مر يا هلا دون كلبين اسلم يا هلا هلا بيك اخوي بالفوز. هلا بيك يا خال. وش حال الشيخ المطر؟ أرجعك أقول له لك زمان ما زرت أختك. أشغال يا خال أشغال. غير وش السالفة سمعت المزن أنها بعافية وأنك أرسلت وراء طبيب مزعل. عسى ما شر خير إن شاء الله. ما رعد المزن مهي بالحيل تفقيد الله رحمه. والنعم بالله والنعم بالله. اقعد اقعد. يا ولدي يا عواد حنا ما جبناك لجنشينك ولا نهينك ولا نلوي يمينك. اختك شوق جتنا دخيلة وحنا قبلنا دخلتها. ان كنت صادق باللي رميت بي اختك مع صباب القهوة نلم المكسور ونجبر. كنت كاذب تكون جيت بشي ما تقبل عربان كلها ويصير عادة عند نية النفس. يا أخوي الصافي جهزوا البشعة لازم نشوف الصادق من الكاذب. يا ويلو يا ويلو اللي جاب شي ما جت بيه العرب من قبل. على امرك يا اخوي. مخلد عونك يا طويل العمر. السموحه مني تشخيه لكن ودي اسالك وش مكدر خاطر امك مني؟ امي وش بيها وليه تقولين هالكلام؟ صادفتها اليوم بالمحطب مرت وما ردت السلام. امي بالمحطب يا ريم لا تاخذين على خاطرك ويكاد ان في شيء كان شغل بال. ما بي ملامة. أنا قلت وكاد الرجل اللي كان يكلمها كدر خاطرها. رجل؟ من العرب؟ ما أدري أظن زولو ما هو من عربنا. من يكون هذا الرجال يمه؟ علامتش ما تردين. ها؟ قلتي شيء؟ أقول لك خلنا نرتاح يا أم مرعود ترى سواليف الحطب والنار ترد الروح. زين ما خالفك. يا الصافي سم جيب لي عوائد وتعال. خير يا اخوي. ثوب البنيه طاهر والحمد لله. الحمد لله. والحين وش رايك بقول خيتك بانك رميتها بالشين لجل تذبحها وتاخذ ورثها من ابوها؟ تكذب العيب حدك. وانا كبير البخت. شوف يا بني يا شوق وش رايك باللي يرميكي بالكذب والشين؟
يا طويل العمر. الشاه ضل إن نظيفة وماله حلال العربان كلها، ما تسوى شعرة من راسي يمسها حد وإن شرع الله. والعلم الله إن الموت أهون علي لأن أخوي يرميني بالدنيا. لكن يا الشيخ الخوف عباقي هلي وربعي من عار ما يمحيه لا هجران ولا نكران. يا أخوي الصافي سم، ما ظل بي قدامي غير البشعة. أعترف، أعترف إن شوق بريه، ما شفت ولا سمعت شيء سوى أنا، لكن الطمع عمل قلب والشيطان الرجيم كبر سواد النفس. حسبي الله ونعم الوكيل. أنا من عندي وعند اللي مثلي ينحرق لسانك اللي دنس بنية برية، وما أريد أشوف وجهك بعد اليوم. سمعت إنش تقولين القصيد؟ إيه بالله، تراني أحب القصيد أكثر من قول، وبالتالي هو الكلام المنظوم اللي يحس بيه الإنسان. إيه بالله صدقتي، ويا زين ما تحملين من وصايف وجه صبوح وعقل نصوح. يا بخت ما ترعين بيت، ما بيه شيء يزيد عن أصلك يا عمي. بنية مثلك ما يستاهلها غير فارس ولد شيخ. يعلم الله يا عمه ما بي بالبال إلا واحدا والقلب مشغول به. يلا يلا اسمحي لنا يا عمه. ما شبعت من شوفتك يا سيطة. ولا منك يا عمه، مكثورة الخير، لكن خليت أمي بروحها بالشق وأريد أزهم أطمن عليها. الحقوني يا العرب الحقوني الحقوني، بكونا بكونا واحنا بحماية الشيخ طاري. الحقوني عوذة. الحقوني يا العرب الحقوني، هذا صوت أمي. الحقوني الحقوني بكونا بكونا واحنا بحماية الشيخ طاري. الحقوني الحقوني يا العرب الحقوني. وطي صوتك يا حرمة، علامك وش بيه؟ عسى خير. خير؟ انبقنا يا متحب انبقنا. أذكر الله يا بنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علميني يا ضيفة الرحمة، أنا اللي باقي. طال عمرك، رجعت البيت لقيت المحرم مقلوب قلب والصندوق مقلوب وبه الدراهم وكل غرضانة راحن يا الشيخ، راحن راحن طال عمرك. وطي صوتك يا حرمة، يكفي يكفي. أسود الوجه، أسود الوجه، قصيرنا الباب وبيت عند بيتي. الله من فين تلبخت. السلام عليكم. قلنا من مكانه، قلنا من مكانه. يا اخوي وش تشور علينا الحين؟ البنت دخيلتنا. البنت ترد لبيتها قبل تدورها يا عيون. ما تخافي طالها غضب اخوها عواد. عواد لهنت ما رميت عواد بالصحراء لجل تدفن بيها نفس السودة. اخته صارت بيننا وبينه. يا طويل العمر، البنية قلبها مذبوح، لا تذبحه بسود. حكم الناصر ما يغيره نواح حرمة، هذه سواه ما بيها السماح. أويلا لو شالها واحد غيره ومشت بين الخلق. إهداية الله وشورك يا أخوي. منيفة قومي يمه، شوفي واش حضرن البنات من ساد لأهل البيت.
وانت بعد يا عمه من امس ما دخل جوه في شيء. وايش بده ياخذ الجوع من عجوز مثلي؟ انت الخير والبركه بيننا يا عمه، يشهد ربي علي ان قامت المزن بالسلامه غير اذبح واطعم العرب كلها. اخ حبيبتكم يضرب الواج، ما حد يدري. نذرا علي إن قمت بالسلامة غير أمشي معك وما خالفك، وهذا النذر أقطعه قدام وجه الله. قلوب كلب والبيت ما بخلاف، وش تقصدين يا خي؟ أقصد أن العالم الله السالفة. بلوت وبالمال هينا يخسى المال، انت قصيري وانا سداد، والبوقة ما هي لك يا متع، البوقة لي انا. يا بنات إن كان بيصير تحوشينه عني، قومني وسولفن جوا، ما يصير الهرج بين اثنين وثالثهم بينهم. العذر يا خالة، مير انهرج بشي ما يتصدق. زين وش الهرج اللي ما يتصدق؟ شاها تقول إن سالفة بوق بيت الدخيل ما تدخل بالراس وتقعد بالنفس أبد. إيه بالله، ما تدور بالنفس وما تقبل التصديق. والدخيل وش عنده ينباق؟ حال البيت ما يدل على كثر المال. يجوز بشي عايز على متعب وبواقه. وش تقصدين يمه؟ اقصد يجوز بمن لحق بيهم من عربهم عندهم شي ما ندري عنه. لا تنسي الزول اللي شفتيه بالمحطاب يا اخي. متعب؟ وش صار مع رجال؟ اللي صار صار. الله يسامحك يا الجازية. ما كان بيه لزوم نفضح العرب. ليه يا متعب؟ انا وش سويت؟ انا بوكت المال؟ انا ماني مصدقه ان احد بعرب الشيخ ضاري بوك. وانا مثلك ما هقيت انه بيه بواقين بالعرب. مير عاده اللي صار يقول غير هيك. يوم هذه فضيحه تسود وجهنا قبل وجه الشيخ ضاري. والعجيب وش عنا يطمع به البواقي؟ ايه يطمعون، ليه ما يطمعون؟ ايه ابوك دخيل ويظنون عنده مال كثير يطمعون بيه. هل عوض بالله اشور عليك يبا؟ شوري يا بنيتي، ترى رايك دوم سديد. رايي تلحق بالشيخ ضاري وتقول له انك لقيت اللي بالصندوق وانه ما حد اخذ منه شيء، والصندوق بروحه قلب وتناثر اللي بيه. يا سواد هالراي، لا ترد يا متعب، ومالنا اللي مباك. يمه هذه فضيحة للشيخ ضاري، هي سلك دخيله وبنص ديرته، والمصيبة شلون يمسك البايق وما حد شافه، وبهذا الحال ما بي قدامه إلا يقدم لنا العون، وحنا ما نقبل العون، والشيخ ضاري ما يقبل رد بياض وجهه بين العربان. يا يزعل الشيخ
يا ينقص قدر ابوي. يا زين هرجت يا بنيتي، هالحين الحق بشيخ وعلم متعب على هونك يا متعب، وشلون يردنا اللي مباق؟ العوض بالله يا حرمة، أنا اللي حارق قلبي الخنجر الموسوم. متعب متعب، حطي على راسك، فوتي جوا انقلعي. يا طويل العمر، مش هالسالفة، من دخل بيت متعب وباقه وطلع مثل الهوى يلفحك وما تشوفه؟ السالفة يا مهيت وراها شيء غير، الحين ما بيدي غير أبيض بختين عمتك. وش اللي بنيتك الشيخ؟ ودي عوضه، ودي أجيب له حلالي كله وحطه بين يديه، أقول له خذ من حلال اللي يرضيك وأطلع من سواد الوجه. صدقت القول يا صيتا. يا ذيب الشر، يا ذيب الشر وينك؟ علمني دم من جايم عندك ولا أنت بري؟ وينك يا نجايم؟ وينك تشيل الصخر اللي وقع على صدر أخوك رعود؟ عواد يا ولد العم، عواد يا عواد، خير يا جبعان؟ السموحة منك يا بنت العم، أدرب الليل اللي جابني يمكم في قلة عواد، مر النهار وما بال لوجه. عواد؟ عواد زهم يا مديرة خوالي، عندهم عرس الولد خاللنا وراح يحضره. يمشي ويترك لي وصايا عليك وعلى البيت؟ وكاد مرك وما لقاك. على كل حال لين رد ما تركه لين يقول لي عذره. تريدين شيء بنت العم؟ لله، مريض غير ستر الله ورضاه. والنعم بالله. الحين يا بنت العم انت مرهونة برقبتي لين رد عواد من غيبته. عواد ما وصاك على البيت وانت ملك وصايا علي. شوق، علامك تردين هرج بكلامي فور الراس. وش الهرج اللي تهذرب بيته لليل هذا؟ هلا، لا بالله هذه اللي فاتت، ما هي شوق اللي أعرفها. عودة أجعلها الحبون.